مرحبا، كيفكم؟ اليوم الفيديو حيكون عن حنلعب Roblox. طبعا اليوم هاي المرحلة اللي اخترتها، أول مرحلة اللي هي لعبة Roblox عند المهرج. هاي الملاهي ما بعرف إيش هاي بالضبط، بس المهم مرعبة. طلعوا هذا ما بعرف إذا إنسان ولا صار. طبعا امبارح صورنا لعبة، صورنا فيديو تحديت حالي بالرسم، واليوم قررت أصور gaming لأنه ما عندي أفكار للفيديوهات. فبتمنى تكتبوا لي أفكار لفيديوهات تكون سهلة وبسيطة عشان أعملها، وطلبكم أوامر. طبعا يلا نبلش اللعبة. بسم الله. هنا كله مسكر، زي كأنه مبين زي كأنه ملاهي. طبعا بسم الله، إيش الصوت؟ إيش لا عن جد الصوت. تعال نركب هاي، شوفها بتشتغل. يلا اشتغلي، شكلها هتشتغل. ما بعرف، ما في حدا هون، أنا لحالي هون. يا جماعة شفت النار اللي طالع منها؟ طيب هل يلا نركب. يلا ابدأي، ترجاكي تبدأي. طب يلا، في واحد دخل هون على فكرة، بدي أشوف وين راح بالضبط. لا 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 please. يا الله كيف عبرها؟ بسم الله بسم الله. لا يا الله أصعبها. وين بطلع أنا؟ بسم الله. لا ها ها. لا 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 لا، انحرقت انحرقت. طب كيف هذا الولد؟ والله هلا بدي اركز، والله بدي اركز. طلعوا يا جماعة، بضل انحرق. هلا بشوي شوي والله حركز منيح. اذا ما ركزت يعني بكون الغباء مني، اذا ركزت منيح بكون منهم. يلا بسم الله. لا يلا كنت حوصل. الله أخيرا بعد عناء طويل يا جماعة وصلت. وهو أخيرا والله وقفت ووصلت. يا جماعة في بالونة. إيش هاد؟ أنا بلشت أخاف. إيش هاد المكان؟ يا لا يا الله. لا يا الله حعاني مثل هديك. لا لا عن جد والله هاي اللعبة بدها تركيز، يعني عادية سهلة بس أنا بدي شوي أركز. يعني عادي سهلة صراحة بس بدي أنا تركيز، يعني هلا الغباء مني مش منهم. بدي أركز وين أروح. شي تحتي لحتى أروح. أنا هسه عرفت. بدي أرجع لمحل صوت. لا Please no، please please no. يا جماعة طلعوا، استنوا شوي. إيه؟ يا الله. الله، بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. بس اوف، من متى حنضلنا نعيد؟ نستمتع باللعبة. أصوات مرعبة أكثر من ما تخيلت. لا يا جماعة، حوقف وارجع لكم. يا رب احاول، يا رب. يا جماعة لساتني بحاول، لسه ما عرفت. Please please please. لا ما بصير احكي please. يا رب يا رب يا رب يا رب. لما حكيت الحمد لله. ايش هاد؟ يا الله شكلها صعبة. لا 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 لا، ما توقعت حيكون فيها نار. رح استنى النار توقف. وقفت النار، استناها توقف. طلعوا الذكاء اللي أنا فيه. لا طلع غباء. عن جد عن جد عن جد صعبة المراحل اللي أنا فيها هسه. الله بدها تركيز، والله بدها تركيز. لا كمان عن جد كمان، مشان الله ارحمونا. لعبة ملاهي المهرج المرعبة. طلع. ايش هاد؟ لا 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 لا. قلبي وقع. بسم الله. هاي صراحة سهلة بس بدها تركيز. يا الله نقزة نقزة، اقسم بالله حتنقزوا اذا هيك اول ما تسحبكم. طلعوا يا جماعة، في ناس قدامي اظن. الحمد لله. الفيديو حق قبل المدارس عشان بمرحلة تانية. وإذا يا جماعة وقف شوي ما بعرف. Okay رح اوطي شوي. يا جماعة. جماعة أصعب مرحلة من جد. يا جماعة بس هيك كان الفيديو، لا تنسوا تعملوا like وال share subscribe. ما قدرت اعمل اكتر من هيك لانه علق روبلوكس، بطلت تطلع وبطلت تلف ولا اشي، بس صارت كله هيك وهيك وبس. طبعا مع السلامة، اشتركوا بالقناة اذا انتم مش مشتركين، و bye، واستنونا بفيديو جديد ان شاء الله.